ايوا جديده معروفه بالمراكشيين، ما عمرينا غير المراكشيين. علاش؟ هذه هي البلاصه اللي معده قريبه وسميتو عليها، والثمن ديالها مناسب وزوينه، والجو ديالها تيشبه المراكش سخون. تعمر هي المراكشيين الجدار، الاغلبيه تعمر هي المراكشيين، راه تيجيو لها على قبل البحر. الجو بصح بزاف المراكشيين كيجيو هنايا بزاف، كيحشلوا كاع جديده المراكشيين. تتعجبنا الجده حيت قريبه لينا اول حاجه، ثاني حاجه المعيشه فيها رخيصه، ويا ولا فهمتي بحال لينا حنا شارين دارنا هنايا. علاش؟ حيت الجده اليبوك حنا تنجيو ليها كاع مراكشيين عزيز عليهم الجده، فين ما مشيت تلاقي مراكشيين في الجده، وحتى الناس الجده لا عمرها هضر وتنتفاهموا معاهم. مراكشيين ستعمروا بزاف ديال، عندك مراكشيين، عندك بيضاوه، عندك فواسه، عندك مكانسه، من جميع انحاء المغرب تيعمروا الجديده. الجديده ولافه، اللي جا كيبقى يجي ديما. انا فوق 30 سنه وانا كنجي الجديده، كان بكري دابا وباقيين دابا الان كيجيوها واحد الناس، واحد منهم هو مراكشي كان مع الكوكب، ها هو بارك راه الشيخ شوفوا مراكشي كيجي عندنا كل عام، كيجي عندنا ولا شو التقاعد في الكوكب السيد هاو. ما تبكيش هذا دابا ما فهمتش، ولا الجديده كيبقاو ديما انا واخا في الصيف كيبقاو انا في الجديده، ولا الجديده كيخرج حتى الشجوه عاد كيخرج يدبر على راسهم. من اللي نقدر نعرفوا من اللهجه ديالو، يقدر يكون يهضر، يقدر غادي، يقدر بزاف ديال الحوايج نعرفوا. ريموني تلاقيت مع الناس ديال مراكش وكيهضروا باللهجه المراكشيه هنايا. معايا اختي من مراكش، حتى هي نفس المشكل، الا ماشي جديده بحال ما مشات حتى شي بلاصه. جديده لانه تنلقاو فيها راحتنا، وكنت الدراري يجون هنا تستقبلونا مزيان. انت شتي يعني قاعدين مع جديدين، ما كاينش كانوا مراكشيين، تيستقبلونا مزيان الله عمر دار. السياحه المراكشيه مزيانه وكنفرحوا بهم مزيان من كيجوا عندنا هنايا، وبحال خوتنا بحال خوت. ما كان كانتش حاجة فرق ما بين مراكشي وفاسي ورباطي وكل مغرب واحد. إوا هذا قديمة في مراكش، من الخمسينات مراكشيين موالفين جديدة، كاينين اللي شراو الديور هنا كاع مراكشيين، وثانيا تيتعاملوا معاهم جديدين مزيان، وكاينين الناس اللي تناسبوا هنا كاع مع جديدين.